الله يساعدك ابو زيدون. مية هلا استاذ. شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ بخير ونعمه. اقول لك استاذ ابو زيدون، شنو رايك بالقرار البرلمان الصدر؟ والله انا اقول مبادرة حلوة وتقضي على هالشباب هاي الخطية ضالين بالضيم. واحد عنده فلوس يتزوج والما عنده فلوس ما يتزوج بهالوقت، وكلها ربعنا هاجرت وشردت راحت لذيك البلدان لاجل المعيشة ولاجل الزواج ولاجل التكون يكون نفسه. واحنا ان شاء الله ذاك سوينا اول مرة ما متقصدين، واحنا ذاك سوينا عبالنا كذب، لان الحكومة هواي يعني وعدتنا وما انطتنا شيء، ما نفذت بوعدها. صحيح. ايوه احنا قلنا كذب وظلينا نغلط، واحنا نعتذر اعتذار عام من حنيش الى ال حنيش. يعني هسه جدك من اجاك ايش قال لك على هاي الست يعني؟ والله قال لي جدي رضوان الله عليه، قال لي انت هم اذا تريد مرة ينطونك، بس هم هسه حاليا حكوا بهذا الموضوع بس ما انطونا التفاصيل بالضبط. يعني مثلا انا هسه اريد اقدم، منين اقدم؟ مثلا من المجلس البلدي، اقدم مثلا من المحكمة، اقدم مثلا من مركز شرطه، لازم يخلون بكانات خاصة حتى تروح تقدم. مثلا تريد لك بيت، هن وين موجودات؟ يعني وين نلقاهن مثلا؟ البيت وين نلقاها؟ شو هسه انا من تباوع لي بيت تغمني. ليه جدي؟ اي مو حلو. مو حلو؟ يعني هسه البيت تتباوع بس الشاب الحلو؟ شو سويت احنا هذا الوقت؟ البت تريد ابو فلوس، والبت تريد ابو وظيفة، ما تريد نحن قاعدين عطاله بطاله. وي الله ربكم والاعتذار يحبكم. اقطع.